عليه من بعد واحد الغياب ديال تقريبا شهر ونص. ومن بعد ما بدينا السلسله ديال ليكسل اللي صراحه تعطلت فيها، واللي صراحه من بعد شهر من التوقف من العمل رجعنا للعمل واستئنفنا العمل، وكانت من الصعوبه مما كان انه نطرحوا فيديو واحد اخر، ولكن ان شاء الله غادي نحاول انه كل اسبوع او نهايه اسبوع غادي نحاولوا اننا نبارطاجيو معكم فيديو جديده بمعلومات جديده وتجارب جديده. التجربه ديال اليوم غتكون خاصه شويه ان شاء الله بالنسبه للناس اللي كيقراو الهندسه، او حتى الناس اللي هما متخرجين وباغيين يخدموا في لو سيكتور ديال لاندستري ولا اون جينيرال في لو ديبارتمون كاليتي، كو سوا في دي سوسيتي او لا في دي بيرو دو كونسلتين. دونك هنايا عندنا واحد لو كونسيبت اللي كيتسمى سي سيغما، واللي غادي نتعرفوا عليه شويه بالنسبه لهذا الفيديو هذا. مي انا غادي نبين لكم اكثر الطريقه ديال الحصول على شهاده سيرتيفيكا من ان سيت ويب اللي هو ريكوني في لو سيكتور ديال الفورماسيون ديال الكونسلتين، واللي هي سيرتيفيكا اللي هي مجانيه، ما غتخلصوا عليها والو بيان سور، اللي غتكون في هذه لا فورم هذه. دونك ندخلوا في التفاصيل ونبداو الفيديو ديالنا. دونك اول معلومه بغيت نبارطاجيها معكم هو انه كيفاش تاكسيدي لهذا لو سيت هذا وتقدر تختار السيرتيفيكا اللي انت باغي، واللي منهم سيرتيفيكا اللي هي مجانيه. دونك غتفتحوا الصفحه ديال جوجل، من بعد غادي تكتبوا سي سيغما ستادي، كيف ما كتشوفوا. من بعد غادي تختاروا سوا هاد لو لين ولا هاد لو لين، سي لا ميم شوز. وهنا غادي تحصلوا على هاد الموقع هذا، وهذا الموقع هذا فيه مجموعه من المعلومات اللي هما غادي ينفعوكم. فإلا بغينا نتعرفوا على شنو هما سي سيغما بالنسبه للناس اللي ما عندهمش درايه بها، غنبداو اون بتيت ديفينيسيون جوست بور لي جون اللي هما ما عارفينش دو كوا il s'agit في هاد لا فيديو هادي. دونك سي سيغما is data driven, customer focused and result oriented methodology which uses statistical tools and techniques to systematically eliminate the defects and inefficiencies to improve processes. Its systematic method to measure and analyze the business processes to identify critical factors affecting business results, thereby improving the processes and establishing controls around the improved processes. يعني en général, Six Sigma, c'est une démarche, c'est une méthode statistique qui se base على مجموعة من المعلومات ومجموعة من لي داتا اللي كناخدوهم توت لون ديال هذا البروسيسوس هذا، باش في الاخير كنقدروا ناخدو دي ديسيزيون دي زاكسيون اللي كيسمحوا لينا باش اننا ناميليوري لو بروسيس دو طرافاي. لو بروسيس ستادير ان بروسيسوس دو فابريكاسيون ديال ان برودوي اللي في واحد ليتاب دو برودكسيون ديالو كاين عندنا بليزيور دو ديفو، بليزيور دو بروبليم. دونك بور إليميني هاد لي بروبليم هادو كنعتمدوا على هاد لا ديمارش ديال سي سيغما بور améliorer le résultat, soit éliminer les problèmes et les défauts, soit améliorer la rentabilité de le process, et par la suite كتكون une satisfaction ديال le client parce que ما بقاوش عنده des défauts في le processus ديال le fournisseur ديالو، او لا par défaut كتكون une amélioration ديال l'image de marque ديال l'entreprise parce que le chiffre d'affaires ديالها طلع، parce que elle a gagné plus de clientèle que من قبل. دونك هادي نبدا اون جينيرال على سي سيغما، واللي هنا ممكن تعرفوا اكثر على مجموعه من المعلومات فين بدات وكيفاش تاسست وكيفاش مجموعه ديال لي زونتربريز بداو كيخدموا بها. دونك لي زيتاب ديال سي سيغما شنو هما بعجاله، مي
من بعد راه غادي نوريكم كيفاش تحصلوا على توت ان موديول دو فورماسيون في لو سيت وكيفاش كدوز ان اكزام ومن بعد كتنجح وكتاخذ لو سيرتيفيك. دونك هنايا غير الا بغيتو تعرفوا على الحاجات اللي يخليكم انكم تفهموا اشنو هي سي سيغما بار لا سويت وانكم تدخلوا تعمقوا فيها. دونك هنا كنهضروا على ليدونتيفيكاسيون ديال الاريا اوف امبروفمنت. كيف ما قلنا كاين ان بروسيسوس دو برودكسيون اللي هو طويل اللي كيبدا بتاتر من لا ريسبسيون ديال لا ماتيير بروميير جوسكا لا ليفريزون ديال البرودوي. وفي هاد لي زيتاب كيكونوا مجموعه من لي بروسيسوس ولا لي زيتاب دو برودكسيون اللي كنقدروا نتفوكاليزاو على واحد فيهم اللي كيجينيري بلوس دو بروبليم. من بعد كنديفينيو اشنو هو لو بروبليم اللي بغينا نخدموا عليه. كاينين بلوزيور اوتي اللي كيخليوك انك تديفيني لو بروبليم بحال باريتو بحال دي زوتي وحدين اخرين باسكو كيكونوا بلوزيور بروبليم ولكن اون دو سو فوكاليزي على ان سول بروبليم ليليميني ومن بعد ندوزو لي بروبليم الاخرين. اي بيان سور كونط اون ديفين ان بروبليم اون دو ديفينير شنو هما لي زامبروفمنت ولا شنو هما لي زوبجيكتيف اللي بغينا نوصلوا ليهم اترافير هذا لو بروبليم هذا. من بعد اون ديفين لي ريسورس اللي غيخدموا على هذا لو بروجي. وفي لي ريسورس كاينين بلوزيور نيفو ديال سي سيغما. غادي نشوفوا من بعد بلوزيور بروفيل سي سيغما اللي كيكونوا اللي كيبداو من يلو بيلت حتى البلاك بيلت واللي كل واحد فيهم كيكون عنده واحد الدور وكيكون عنده واحد المهمه في داك لو بروجي. دونك كان فورمولو لو بروجي كان ايطابليو لي بارامتر دو بيرفورمانس اللي غادي نخدموا عليهم اللي غنميزيروهم في الاول ومن بعد غنميزيروهم في الاخر. من بعد كنجمعوا لي دوني ديالنا كان اكزامينيو لي داتا ومن بعد كان نديروا لاناليز اي ابري اون برون دي اكسيون اللي من بعد خصهم يوصلونا لهذاك البروسيس امبروفمنت. و à la fin on développe واحد les méthodes de contrôle qui veillent à ce que هذاك l'amélioration اللي درناها il donne toujours satisfaction il donne toujours داكشي اللي حنا باغيين من هاد l'amélioration. en général كيف ما كتشوفوا في الاخر ديال لاباج كنهضروا على sum of benefits of Six Sigma are given below. يعني كنهضروا على الامبروفمنت ديال الكواليتي كنهضروا على الامبروفمنت ديال البروداكتيفيتي ولا efficiency كنهضروا على ليليميناسيون ديال لي ديفو وكاينين واحد لي بينيفيت اللي هما ماشي طونجيبل سور بلاص ولكن من بعد اللي هما انكريز الانترست ديال الكاستمرز ديالنا و دو ميم لاميليوراسيون ديال ليماج دو مارك ديال لونتربريز بين فلونتوراج ديالها بين لي كومبيتيتورز ديالها. دونك سي ان بوين دو بلوس بالنسبه لونتربريز بارابور لي كومبيتيتورز اللي معاها و بالنسبه للونتوراج ديالها. دونك من بعد كنقدروا نشوفوا why to get certified وهنايا غنقدروا نشوفوا لي بينيفيت ديال سيرتيفيكيشن ولي نيفو ديالها. من بعد شنو هما لي كورس اللي كاينين اون لين. دونك كاين سي سيغما يلو بيلت من بعد كاين جرين بيلت كاين لو نيفو ديال لين جرين بيلت وكاين بلاك بيلت واللين بلاك بيلت. دونك هادو هما لي نيفو اللي كاينين وكل نيفو كاين عنده سوا الي فري سوا لو بري دانسكريبسيون لو بري دو فورماسيون بالنسبه لهاد لو نيفو هذا. كون بالنسبه لهذا الفيديو غادي نقتصروا ان شاء الله على كيفيه الحصول على سيرتيفيكا ديال يلو بيلت غراتويتمون. ولكن بالنسبه للناس اللي يهتموا اكثر وعجبهم لو كور وبغاو يوصلوا لدي لي نيفو اللي هما بلوز افونسي ابارتير من الجرين بيلت حتى البلاك بيلت فيقدروا يديروا الانسكريبسيون بالنسبه لهاد لي موديل دو فورماسيون الاخرين اللي كيبداو من كما قلنا $250 حتى $800. ولكن انا بالنسبه ليا هذه نصيحه فقبل ما تختاروا لو سيت و لا فورماسيون وديروا الانسكريبسيون بالنسبه لي نيفو لي بلوز افونسي
من الأحسن أنه تدخلوا سور انترنت وتقلبوا على بليزيور سيت وتشوفوا لي موديل دو فورماسيون تشوفوا لي بري avant de choisir هذاك le formateur اللي بغيتو تاخدو من عنده لا فورماسيون. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا بالنسبه لي نيفو الاخرين راه تقدر اوتوماتيكمون من هاد باي ناو تقدر دوز لا فورماسيون. بار كونطر بالنسبه لليلو بيلت وهي اللي غنشوفوا فجوست واحد المزحه بغيت نتقاسمها معكم، هو انه هنا الا كتلاحظوا راه تقدر تكليكي في هاد لو بوين كيبان سي كليكابل، ولكن حاولت نبرك عده دقائق ان لم اقل ساعات، بدلت نافيغاتور و توجور سا مارش با حيت اصلا ما يمكنش تدخل من هاد لو بوين هذا. دونك الطريقه الصحيحه هو انك خصك تطلع الفوق وتمشي لفري ريسورسز وكتلقى سي سيغما هي لو بيلت وكتبرك عليها. دونك هنا هذا سي اون introduction لا فورماسيون كيقولك بان سيرتيفيكاسيون راه هي ديال سي سيغما هي لو بيلت. بالنسبه للديوريشن نو ريستريكشن حيت كتقدر تخدم وتحبس وتعاود تولي تخدم من بعد ما كاينش مشكل. وكاين target audience كيقولك anyone interested to know more about C Sigma c'est-à-dire اي واحد بغى يفهم لي نوسيون دو باز. والكوست اوف اكزام راه سي فور فري. دونك overview the C Sigma Yellow Belt course is tailored to help anyone interested to know what C Sigma is, learn key concepts in C Sigma, and to get basic understanding of C Sigma framework works and delivering successful project. This course is included as part of free lifetime primary membership. Once the course is completed, the student need to take an assessment to get the certificate. The purpose of the exam is to confirm you have basic understanding of C Sigma. Donc هنا كيقولك بانه هاد اليلو بيلت سي pour comprendre pour acquérir les notions de base ديال C Sigma، وباللي او كور ديال هاد لا فورماسيون اون دوا باسي واحد ليكزام واحد الامتحان في الاخر اللي من خلاله كتقدر توصل لديك السيرتيفيكا. دونك كيكو زانفورماسيون على هاد ليكزام كيقولك بانه فيه 40 سؤال تقريبا فيه 60 دقيقه، و خصك على الاقل تجيب 28 نقطه باش تقدر تاخذ لو سيرتيفيكا. دونك انا نقدر نقول لكم بان لا فورماسيون تقريبا فيها في الحدود ديال ساعه د المكانه، ولو تيست فيه تقريبا ساعه ديال المكانه. دونك هاو تو ابلاي، سواء انك تبرك على هاد لو لين هذا اللي عندك هنايا هاد لو بوطون، اولا في الاخير ديالو راه ممكن تبرك على كليك هير. دونك بجوج بهم كيديو لنفس ليطاب. دونك انا غادي نبرك دابا وغندوز لهاد ليطاب ديال الانسكريبسيون. دونك خصكم تدخلوا لي زانفورماسيون ديالكم بحال لو برينو لو نون ليميل، من بعد الفون نمبر سي اوبسيونيل، كامباني نيم الا كنتي غتسجل على حساب اون سوسيتي، ومن بعد كيفاش سمعتي على سي سيغما. دونك تقدر تذكر الاسم ديالي اولا دير فروم فريند ولا فروم انترنت، ومن بعد عندك هنايا تدخل داك لو كود ودير سابميت. دونك اوتوماتيكمون غيوصلك واحد ليميل فيه لو مون دو باس وفيه واحد الا بغيتي تدخل لو سيت كيخصك تبرك هنا. دونك بيان سور انا راه خفيت المون دو باس والايميل ديالي، مي اون فوا غتبركو على لوغ ان اوتوماتيكمون غيدوزك لهاد الانترفاس هادي اللي فيها غادي تدخل لو ليميل ديالك هنا، ومن بعد غتدخل لو مون دو باس وغتختار من بعد اللغه اللي بغيتي تقرا بها، وغدير سابميت مره واحده اخرى باش غادي تدخل الانترفاس اللي فيها لي كور كيف ما كتشوفوا هنا. دونك course overview. دونك انا بالنسبه لي هذا راه سي ديجا completed، ها فوقتاش كملتو، ومن بعد الاكسباير ديت ها فوقتاش. دونك هنا لي ماتيريال اللي كاينين. دونك انا عندي هاد البارت 1 بارت 2 بجوج بهم
دوزتهم. لي زيكزام غتلقاوهم هنا. دونك كاينين دي فورماسيون اللي هما بايونت كيف ما كتشوفوا، وكاينين دي زيكزام اي دي فورماسيون لتحت اللي هما غراتويتمون، ومنهم هذا ديال يلو بيلت اللي بالنسبه ليا انا سي باست. وتقدروا تدخلوا السيرتيفيكا ديالكم في اي لحظه وتيليشارجيوها اذا بغيتو. دو توت فاصون راه غتصيفط لكم بار ايميل بحال هكا. غيوصلكم ان ايميل فيه بانه راه you have passed the assessment for Six Sigma Yellow Belt Certification. اوكي. ومن بعد الى هبطوا لتحت راه غتلقاو لو سيرتيفيكا ديالكم الي ديجا اتاشي في الايميل، واللي غادي نوري لكم لا فورم ديالها. دونك كتكون بحال هكا، فيها لا دات دو ريسبسيون ديالها، فيها اليونيك نمبر اي دي، وفيها لو نون ديالكم في هاد لا زون اللي انا لونتها بالصفر. دونك هذا سي ان سيرتيفيكا اللي هو دو بلوس، سيرتيفيكا اللي غراتويت غراتويتمون غتحصل عليها، واللي تقدر تزيدها في السيفي ديالك. و فوالا. دونك وصلنا للنهايه ديال الكور. كنتمنى هاد المحتوى وهاد التجربه تكون راقت الاعجاب ديالكم. وفي الاخير بغيت نقول بانه كاين بزاف ديال التجارب ان شاء الله اللي غتكون مفيده لكل واحد فيكم، اللي تقدر تعاونكم في حياتكم اليوميه، واللي غادي نبارطاجيوها في الايام الجايه. دونك الا عجبكم الفيديو اخواني اخواتي ما عليكم الا تنقروا الجرس وديروا لايك باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.